بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إخوتي الكرام، إن شاء الله كامل تكونوا بخير. معكم معاذ تيجاني. إخوتي، فيديو مهم إن شاء الله بزاف بزاف. على بالي أنه هذا الفيديو حتى واحد ما يتجرأ يهضر عليه، ولكن بإذن الله نهضر عليه باش نوعي مربين الطيور. ماذا بكم خوتي، الله يحفظكم، بارطاجيو هذا الفيديو، j'aime، تعليق مليح، خليو الفيديو يوصل وخلي الصوت تاعنا يوصل. اخواتي، ماشي اللي يجي يشمتكم، ماشي اللي يجي يدير على ظهركم الدراهم. والله العظيم اخواتي، ال sauvage اللي يدخل الان، ال sauvage اللي يدخل الان من المغرب، وكان نقول لكم شحال راه ينباع في المغرب، تقبض في راسك، تقبض في راسك هكا، تقبض في راسك. والله ثم تالله اخوتي الاعزاء، في المروك راه ينباع ب60,000 بدراهمنا، 600 دينار جزائري، 60,000 ال mâle خاوتي. صاي المليح راه ينباع 100,000 بدراهمنا، راه ينباع détail 40 درهم، 40 درهم بدراهم المغرب. يعني حولوها للدينار الجزائري راح تنخلعوا خاوتي. la femelle راه تنباع 20 درهم، 15 درهم كي تدي عليه. هادي détail خاوتي، détail. يعني كي تشري، هاد الناس اللي راهم يتاجروا مهربين تاع ال sauvage، يعني خيلوا الجملة شحال يبيعوا لهم خاوتي، ينقام عليهم والو. كي نقول لكم والو والو باش يوصل لهنا يوصل. bon، التاجر البسيط اللي يوصل له مع التالي ما نلوموش، اصحاب المحلات ولا ما نلوموهمش، هو كي يجيب يجيبها غالي، déjà يجيبها غالي، فباش يخرج في ربحه بالسيف عليه يبيعه مليون ولا ب11 ولا ب12. خيلو sauvage اللي راه في المغرب ب60,000 يوصل لك يا اخي العزيز، يا اخي الراقد اللي ما حبيتش تنوض، يوصل لك بمليون، يوصل لك ب11 وب12 13 14. صحيح جماعة الخير، انا هذه حبيت نهضرها باش تعرفوا واش كاين خوتي. هذا ما كان باش ماشي والله اللي راهم يشريوه باطل، تعرفوا باطل خوتي، المغاربة راهم يبيعوه باطل كي النينو. لانه علاش؟ الان موسم الهجرة خوتي تاع المقنين، المقنين راه يدخل بقوة بقوة من اوروبا ومن اسبانيا، يعني بالذات راه يدخل بقوة. تعرفوا بقوة خوتي، راه يدخل كثر مزاوش الحيط، كثر مزاوش الحيط. روحوا دخلوا les groupes، المجموعات تاع الاخوة المغاربة، تلقاو 40 درهم، 50 درهم، زعما les sauvages هادو. ما نهضروش على المقنين اللي يسميوه هما البلدي، البلدي تاعهم ما نهضروش عليه، ولا المقنين اللي زايد في الكاجا مسمعينه، اللي زايد في الكاجا مسمعينه تلقاه ب 700 درهم، 800 درهم، 900 درهم. صحيح جماعة الخير. المهم خاوتي، وصلوا الفيديو، خليو الناس تفيق. فيق يا بريق. انا هادي شحال خاوتي، هادي شحال من سنة قلت لكم انا ال sauvage ما نخدمهش وراني مقاطع، لانه نشوفها باللي ما جاياش خاوتي. ال sauvage نخليوه في الطبيعة. الان صاي الانسان خص كمربين خصنا نتوجهوا كلنا للانتاج، نحافظوا على ال sauvage هذا. كملناه والله لا كملناه خاوتي، كملناه. وكاين شي ناس للاسف ربي يهديهم، داروا دراهم على ظهر المربي البسيط، لقاوه مشروع كبير ومشروع سايب، سايبه الدعوة، داروا رايهم للاسف. وكملنا هذا المقنين، الثروة تاعنا الجزائرية متمثلة في المقنين الجزائري للاسف كملت. كنا نمشيو حل المناطق نسمعوا التبتبيت، نسمعوا ديك التيواواطي في الطبيعة كيش نخدم، ارموني تاع طبيعة خاوتي. الان والو والو للاسف للاسف. ان شاء الله ربي يجيب الخير. هذا ما كان خاوتي، السلام عليكم.